يلا. يلا تعالوا يعني. يلا. وبعدها صار. 100 بوزة إلك، راويهم. يلا. الله، الرصاص. شكرا مامي. عفوا يا قلبي. زين بعد عشان هاي هم طباقات. انت مو تحبين دني للطباقات؟ تحل النيجة وبعدين هذا تحل صغار أول مرة. لا هذا لا. هذا كيس. هذا. هاي هم طباقات سود. ها مو انت عجبتك؟ يلا. طباقات ميكي ماوس ما ادري. هاي حتى مو تقولي لها ميكي ماوس ميني ماوس؟ شو تقولي لها الموجة انتي؟ ما أدري، هاي ميكي ماوس لو ميني ماوس؟ هسه هاي شنو هي، ميكي ماوس لو ميني ماوس؟ راويهم هم، خلي يقولون بالتعليقات. خليني اجيبكم. هاي يلا اللي بعده شو اسمه؟ هلو كيتي. هلو كيتي. يلا بعد. اسفة ما لقيت قراصات إلسا كان جبتها. مو مشكلة. يلا. سويتي. شفقة إلسا وأنا. يا أبويا. لبسيها، يلا لبسيها. بالمطاق. زي الفاتورة. الفاتورة شو تسوي بيها بالبيت؟ هاي أصلاً بس ما أدري شنو. هاي الكندر مال سوانا، بس مو كندر هي. لبستيه؟ شوفي شو بيه؟ على شقة؟ شقة. شنو متوحشة؟ يلا فتحيه وبعدين يلا فتحيه. يلا فتحيه. الله. تقدرين لا لا؟ بعدين جيبيه، خلاص افتح لك. نرجع مكاننا. التشيس هذا ذا فرغ واخرين. ايش لقيتي؟ ميدالية. ميدالية. ميدالية الزرقاء. شنو؟ اعتقد هاي تكملة الميدالية. ايه. شنو؟ نفاخات يمكن بالقاع وقعت. الله. لا هدومها. هاي هسه نشوف. يلا خليها فتحي بعد وهسه نشوف شنو هاي. خلصت. ونراويهم اياها بالتصوير. هاي ما اعرف شنو. قراصة مال هي وياها. شنو شغلات ما اعرفها. ما ادري غير هي طلعت هدية. هذا ما خلص. مو الصورة موجودة. ما مش درى شنو الصورة. الله glass إلسا. مو انتي تمنيتي glass؟ ابو القصبر. ابو القصبر. جيبي خلينا نسوي. لا. مو هيك، مو جيبي هيك. جيبي، خلينا نسوي. شوفوا. عجبتك الهدايا؟ Yes، شكرا ماما، قلب قلبتي. حبيبة عمري انتي. وهذا كان فيديو اليوم، إن شاء الله تكون السنة حلوة عليكم. كل الهلا بيج سنة 2024، و bye bye.